السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم، مساء الخير وأهلا وسهلا فيكم في بازارنا الخيري 37 في جمعيتنا الحبيبة وادي السير. محدثتكم عريفة الحفل دينا عامر صوبر. شبچ أوزجخمجي تخس بازار قك آغخم. زجماء نحو تزغي قش آغر تحاج خراري. واختقها غشي مش حاخو قك آغخ. جنيبا فدو تز أجما تفز أجاغر قش آغو تيوناغو خرحتو تيجال خمتاغو قش أو برا تز أجنو. تي قجوة تي بازار قجوة دكنو الزحم تيلقوا جريزة شبسو شتقوا. اسمحوا لي أن أرحب براعي بازارنا اليوم، سعادة السيد خير الدين عيسى تغج، الغني عن التعريف، هو أحد أعمدة بناة هذا الصرح العظيم. ونرحب أيضا بأصحاب المعالي والسعادة والعطوفة والضيوف الكرام. مثل ما كل سنة نستنى هالجمعة الحلوة، شرفتونا بحضوركم لمشاركتنا الفرح في هذه المناسبة، والتي لكل من ساهم في تأسيس هذا الصرح والمحافظة عليه دور كبير وأثر طيب. منهم من غادرنا وما زالت ذكراهم عظيمة في قلوبنا لا تنتسى، ومنهم ما زال بيننا مستمرا بالعطاء. انتهجت الجمعية الخيرية الشركسية منذ تأسيسها رسالتها الخيرية، ورسخت هذا النهج لسنوات عديدة، واستمرت حاملة شعلة الأجداد التي انتقلت جيلا بعد جيل، مشعة في سماء مجتمعنا بإخلاص صادق وإيمان راسخ متجذر على الاستمرار بالبذل والعطاء. وما بننسى دور الجمعية الخيرية الشركسية الأم اللي بنعتز فيها. فليتفضل رئيس الجمعية الخيرية الشركسية عطوفة الباشا محمد حميد دغجوقة لإلقاء كلمته مشكورا. شكرا لك عريفة الحفل دينا عامر. البر، جارتنا الغالي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. راعي الحفل حماتا خيرديتو غج الأكرم الذي يعمل بصمت لما فيه مصلحة المجتمع الشركسي. نفتخر بك وبأمثالك، خاصة الدكتور وائل الذي نرفع به رؤوسنا لأخلاقه العالية، أصحاب العطوفة والسعادة، الحفل الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام فابا من الصعب أن تتصوروا مدى اعتزازي وفرحتي بهذه الوقفة أمام حشد من أهلي في فرع وادي السير. وادي السير التي لا زالت محط الأنظار للشراكسة جميعا، وهي من المدن القليلة التي حافظت على اللغة الشركسية والعادات الشركسية والطابع الشركسي. لطالما تمنيت أن أقف مثل هذه الوقفة أمامكم، وأخيرا استجاب الله عز وجل وحقق لي أمنيتي. فرع وادي السير الذي نفتخر به، هذا الفرع الذي يجمع جميع الشراكسة ومن كل المدن في بازارها السنوي، وقد كنت أحضر مثل غيري جميع البازارات التي أقيمت في هذا الفرع منذ زمن طويل، وفي كل مرة كان البازار يرتقي ويتطور بجهد الشباب، وخاصة أن اللجنة الإدارية الحالية للفرع لجنة شبابية برئاسة الشاب النبيل المؤدب السيد بيبرس إسحاقات وزملائه الأكارم الذين يتعاونون معه تعاونا منقطع النظير، فهم يعملون كخلية واحدة وبدعم من اللجان المختلفة. وباسمي وباسم زملائي وزميلاتي أعضاء الهيئة الإدارية في المركز نقدم لكم أطيب التحيات ونرفع لكم القبعات، سائلين الله عز وجل أن يوفقكم لمزيد من الإنجازات. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الباشا رئيس جمعيتنا على دعمه وحضوره، ونؤكد بأن المسيرة التي بدأها آبائنا وأجدادنا مستمرة. لهم كل الاحترام والتقدير على ما بذلوه من جهود جبارة. أترككم الآن مع كلمة رئيس الجمعية الخيرية الشركسية فرع وادي السير السيد بيبرس عامر إسحاقات لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي، أصحاب السعادة والعطوفة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني باسمي واسم الأخوة الأعضاء في اللجنة الإدارية أن أرحب بكم اليوم في الجمعية الخيرية الشركسية في بازارها 37 أجمل ترحيب، فأهلا وسهلا بكم. السادة الحضور، اسمحوا لي باسمكم جميعا أن أرحب براعي حفلنا الكريم سعادة السيد خير الدين عيسى تغج، صاحب الأيادي البيضاء المميز بعطائه الكبير، ولراعي حفلنا الكريم من الشكر أجزله لرعاية بازارنا الخيري 37. سعادة السيد خير الدين تغج، أنتم من كانوا في مقدمة ركب هذه المسيرة، ومن كوكبة كانت خلف تأسيس وبناء هذا الصرح العظيم، ويشهد لكم التاريخ بنقائكم وعطائكم. تمر علينا هذه الأيام ونحن نمسك بالشعلة التي أضأتموها آباء وأجدادا بذلوا الغالي والنفيس في سبيل الحفاظ على هذا الصرح. هذه الشعلة التي ستبقى على الدوام منار عز وافتخار لكل عشيرتنا ومجتمعنا الحبيب. ولكل ذلك وجب علينا كبيرنا وصغيرنا وأيا كان موقعنا أن نقف إجلالا واحتراما لهذا الإرث العظيم، مؤكدين حفاظنا على هذه الأمانة نورثها للأجيال القادمة. والشكر موصولا لأعضاء اللجان الإدارية السابقين المتعاقبين على إدارة الفرع، والذين كان لهم بصمات واضحة فيما وصلت إليه جمعيتنا العزيزة. كما وأشكر الداعمين والمتبرعين من أهل الخير، والذين بدعمهم يستدام العطاء ويزيد الأثر وتعظم المنفعة. أيها الحفل الكريم، تسعى إدارتنا الشابة إلى العمل على تطوير وتحديث مرافق الجمعية والتوسع بها، فبداية ولتمكن الشباب من ممارسة النشاطات الرياضية والفعاليات الاجتماعية، كان لابد من تعبيد وصيانة ملعب الفرع، حيث كان الفضل في تحقيق ذلك لكل من عطوفة الدكتور محمد عبد الكريم مهيرات، عضو مجلس أمانة عمان الكبرى، عطوفة السيد سيزار عمر صوبر، عضو مجلس أمانة عمان الكبرى، لهم عظيم الشكر وجل الامتنان. وأيضا كانت القاعة الرئيسية للفرع قاعة الحاج حسين دهشان بأمس الحاجة إلى أعمال الصيانة والتحديث، فتكرم الأستاذ الفاضل ثروة حسين دهشان بتحمل تكاليف هذه الأعمال والقيام بها. لك منا أستاذنا الفاضل خالص المحبة وجل الشكر والامتنان. وسنسعى بمشيئة الله في الفترة القادمة لشراء عقار يهدف لدعم خزينة الفرع والإنفاق عليه، آملين أن نكون عند حسن ظنكم بنا، وأن يوفقنا الله جميعا لخدمة هذا الصرح العظيم. أيها الحضور الكريم، كما يعلم الجميع فإن هذا البازار الخيري السنوي هو الرافد المادي الأساسي للفرع. بعطائكم ودعمكم وتبرعاتكم تستمر الجمعية بأعمالها وأنشطتها الاجتماعية والثقافية والإنسانية، فأنتم ذوي البر والإحسان أبناء جمعيتنا الحبيبة. وإلى كل الخيرين الذين جادت أياديهم الكريمة بالخير وأنفسهم العظيمة بالبذل والعطاء، من القلب أوجه كلمة شكر مشفوعة بالامتنان والتقدير. أكرر شكري وتقديري لكم جميعا ولراعي حفلنا الكريم. حفظ الله الأردن، وحفظ الله مليكنا المفدى وولي عهده الأمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زالت الأغنية الشركسية تي أدغا ورد مصدر إلهامنا في جميع المناسبات، ونعبر فيها بالفرح والحزن والزراعة وحتى البناء، فتلهمنا الإخلاص في الحياة. أترككم مع الفنانة بارينا أباظة وأغنية دقس دغافة. بالعكس بالعكس، لجوا لجوا، أيوه أيوه. بشنا مقام يشاش، بشنا بزسيكم زتيش، سيكم دشيغ ودز الشوتلات ودقز دفن وسكويش، دقز دغافة، هاتي غافة، دقز دغافة، سيكم شزغافة، هاتي غافة وي، دقز دغافة، هاتي غافة، دقز دغافة، سيكم شزغافة، هاتي غافة وي. عشاني ما زرت طوش، سيد حق وخدر قدوش، بشنا في داخل. ӏэщыт хьэхуэщ. Дэ тӏур зэкӏужу дыкъыздэгъафэ, гъащӏэ макъамэри уей. Дыкъыздэгъафэ, адыгэ къафэ. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Дыкъыздэгъафэ, адыгэ къафэ. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Дыкъыздэгъафэ, адыгэ къафэ. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Дыкъыздэгъафэ, адыгэ къафэ. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Дыкъыздэгъафэ, си гум щызгъафэ, адыгэ къафэ уей. Тхьэм фигъэпсэу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди нэхъыжьхэр, ди нэхъыжьхэр, ди щӏалэ бланэхэр, ди хъыджэбз дахэхэр. Куэду си гуапэ хъуащ нобэ фи пащхьэу уэрэд жызоӏэ нобэ. Тхьэм фигъэпсэу псори, аращ жысӏэнур. Тхьэм фигъэпсэу. لا غنى عن وجود فرساننا الشباب المثقف الغيور على مجتمعه وفرعه. أترككم مع لوحة فلكلورية مقدمة من فرقة بسفت. قيم البوديوم. والآن نقدم لكم فيديو من إبداعات لجنة بازار المؤسسين الذي نرجو أن ينال إعجابكم. من بلاد تهجير الأجداد ظنوا أنها النهاية. فمنهم من سكن وادي السير، فكانت بداية الحكاية. زرعوها وبنوها لتصبح بلدا بما لديهم من علم ودراية، حتى وصل التمني إلى ليت الوقوف فيها إجباري، ونعم الجير جيرتك يا وادي الشتاء. فكانت جمعيتنا الحبيبة بيتا لكل وادي السير ليستمر البناء ويكبر هذا الصرح ليجمع ولا يفرق. فمن رجالاتنا ونساؤنا من فارق الدنيا وسلم شعلته المنيرة الخيرة لينير طريق الأحفاد، ومنهم ما زال يضيء لنا الدرب بماضيه وتاريخه المشرف الزاخر بذكريات الأجداد. وها هم بعض من شبابنا وفتياتنا على طريق شعلة الحكمة والمعرفة والفرسان ماضون. بدأ فيه المؤسسون، واستمرت اللجان الإدارية المتعاقبة على تقديمه، وأصبح عرفاً في كل بازار، فهو الرافد الأساسي لدعم الجمعية من أهل الخير. فليتفضل مشكوراً مدير المزاد الدكتور محمد صالح أبزاك لإدارته. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية اسمحوا لي بتقديم جزيل الشكر لسعادة الأخ الكبير خير الدين تغج الأكرم، كما اسمحوا لي بالترحيب بأصحاب المعالي والسعادة والعطوفة، الحضور الكريم، أهلا وسهلا بكم في بيتكم الثاني في مبنى الجمعية الخيرية الشركسية فرع وادي السير. هذا الفرع الذي دائما نكن له كل المحبة والتقدير، هذا الفرع الذي يستطيع سنويا أن يجمع جميع أبناء مجتمعنا الشركسي في بازاره الخيري السنوي. هذا البازار الذي يجمع جميع أبنائنا على مدار عدة أيام، على مدار عدة أيام، حتى دائما نلتقي بكم، وحتى دائما نحن ونعود إلى ذكريات هذا المكان الجميل. فكل واحد منا له العديد من الذكريات في كل جانب من جوانبه. نلتقي اليوم في مزاد الخير. هذا المزاد وهذا الريع سيتم توجيهه لروضة الأمير علي التي استطعنا بحمد الله أن نعيد تشكيلها من جديد، وأن نعيد صيانتها بالكامل، بحيث تم إعادة البنية التحتية على أكمل وجه وتقديمها لأبنائنا الطلبة. كما تم إعادة النظام التعليمي وتقييمه بصورة مميزة، وأصبحت الآن مخرجات هذه الروضة تضاهي مخرجات الروضات بمنطقة وادي السير والمناطق المحيطة. كما لا ننسى بأن لهذه الجمعية دور بإنشاء مخيطة، وأيضا تعتبر من المشاريع الإنتاجية والتي تحتاج أيضا إلى موارد مالية من أجل تنميتها ومن أجل تطويرها. مزاد اليوم إخواني هو لتوفير الريع المالي لهذه المشاريع ومشاريع أخرى. قائمة الهيئة الإدارية الشبابية الموجودة الآن في مخططها هو شراء عقار حتى تستفيد من ريعه سنويا ويكون رافدا لها وللسنوات القادمة. مزاد اليوم إخواني هو عبارة عن صدقة جارية، والكل يعلم مدى أهمية الصدقة. هذه الصدقة ليست لنا فقط، ولكن أيضا لآبائنا وأجدادنا، فهذه الصدقة تصلهم ورب العالمين يرعى هذه الصدقة. فهذا واجبنا اليوم بإذن الله تعالى. سنحاول قدر المستطاع أن نساهم ونساعد إخواننا في الهيئة الإدارية بجمعية وادي السير من خلال التبرع بهذا المزاد. هذا المزاد إخواني يعتمد على طريقة جديدة، وهي الطريقة الأمريكية. الطريقة الأمريكية إخواني يوجد وقت محدد للمزاد لا نعلم به إلا سوى إخواني باللجنة. هذا التوقيت بمجرد انتهائه يكون الفائز بجائزة اليوم هو آخر اسم تم ذكره للجميع. جائزة اليوم أيضا هي جائزة مميزة، وهي عبارة عن إرث تاريخي، وهي القامة الشركسية. هذا الخنجر الشركسي الذي يعتبر إرث تاريخي لجميع إخواننا وأخواتنا الشراكسة، له قيمة معنوية تفوق ما يتصوره العقل. هذا الخنجر الشركسي الذي لم يتنازل عنه الفرسان له قيمة، له إرث تاريخي، وكل بيت شركسي يحتفظ بأركانه بواحد من هذه الخناجر. اليوم مزاد الخير ومزاد بازار وادي السير ستكون بإذن الله عبارة عن الطامة أو الخنجر الشركسي. سيقوم الشباب الآن بتوزيع الأوراق على إخواننا. لميزة هذا المزاد إخواني، ممكن أنك أنت تتبرع على مراحل وليس المبلغ كاملا، حتى يعني تكون صاحب الحظ السعيد بجائزة اليوم. فممكن الشباب يبلشوا بتوزيع الأوراق. إخواني، صبايا، شباب، وزعوا لنا على الإخوان جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم، ونبدأ المزاد بالمختار أمجد شبلي قطة مشكورا 200 دينار. الباشا محمد حميد دغجوقة 10 دنانير. الجمعية الخيرية الشركسية المركز 300 دينار مشكورين. الباشا أحمد طلعت شحالتغ لك جزيل الشكر 50 دينار. ودكتورنا العزيز الدكتور عزمي حجرات أيضا 50 دينار مشكورا. سعادة النائب عدنان يلدار مشوقة مشكورا أبو حمزة 100 دينار. سعادة الباشا عاهد صواي صوبر مشكورا 50 دينار. أخونا الكبير والفاضل عدنان رمضان لبزو مشكورا 50 دينار. الأستاذ يوسف البيطار 10 دنانير مشكورا. إخواننا وأهلنا بجمعية الخيرية الشركسية فرع ناعور، شكرا لكم على دعمكم 50 دينار. عطوفة الأستاذ المحامي رائد محمود دهشان مشكورا 100 دينار. سعادة النائب خلدون حينة مشكورا 500 دينار، شكرا لك سعادتك. السيد يزن خير الدين تغج مشكورا 100 دينار. عطوفة الباشا محمد حميد دغجوقة 10 دنانير مشكورا. الباشا خير الدين اسماعيل هاكوز مشكورا 100 دينار. تسلم ايديك باشا، والله يعطيك دائما الصحة والعافية. الأخ سند فيصل شردم مشكورا 50 دينار. اخواني في كمان بالخلف هم بيأشروا لكم بدهم كروت، اذا تكرمتوا بس اوصلوا لهم. سعادة الأستاذ شكيب شبلي قطة مشكورا 50 دينار. الأخت الفاضلة عائشة سعيد حبطوش 50 دينار مشكورة. الأخوات في حضانة Kids أرأس. شكرا لكم روزانا يرفاس وشقيقتها مشكورات، 100 دينار. السيد أنزور محمد أبزاخ 100 دينار. سعادة الدكتور وائل تغج الأكرم 100 دينار مشكورا. الباشا محمد حميد دغجوقة 10 دنانير، والله شكله باشا القامة من نصيبك. الأخت لانا عدنان لبزو مشكورة 25 دينار. سيرسا عدنان رمضان مشكورة 25 دينار. الأخت الفاضلة تمارا بلقر 10 دنانير. عطوفة الأخ الفاضل الدكتور محمد مهيرات الأكرم، هذا الشخص الداعم للجمعية الخيرية الشركسية والداعم لجميع الجمعيات على مختلف أنواعها بلواء وادي السير. يعني هي كلمة شكر سعادتك أولا لدعمك المباشر في تزفيت هذا الملعب، شكرا جزيلا لك. ونحن نعلم كم أنت راعي لإبقاء إرث الشراكسة في وادي السير، ونحن والله يستحق زقفة قوية. للأمانة هذا الشخص الداعم للإرث الشركسي في وادي السير، وفي خططه أن تكون وادي السير محطة من محطات السياحة بإذن الله تعالى، وأن تكون البيوت التراثية الشركسية هي من ضمن تلك المحطات. شكرا لك عطوفتك على الدعم الدائم للجمعية الخيرية الشركسية، شكرا لك. طبعا وفوق ذلك تبرع أيضا مشكورا ب50 دينار. 50 دينار عن روح المرحوم محمد بسلان أبو عوني رحمه الله، ورحم جميع آبائنا وأجدادنا الذين ساهموا في بناء وتأسيس هذا الصرح الشامخ. وبإذن الله تعالى الأولاد والأحفاد سيقومون بمتابعة هذه المسيرة بإذن الله. الأخ كمال يونس إسلام تغج مشكورا، يعني والله شكرا لك أستاذ كمال يونس إسلام، مبلغ 5000 دينار. هذا ليس بالجديد عليك، دائما من الداعمين للجمعية الخيرية الشركسية، شكرا لك من القلب. وسعادة راعي الحفل الكريم، طبعا هو أستاذنا، يا ونفتخر إحنا إن كنا من تلاميذه بيوم من الأيام، سعادة الأستاذ خير الدين تغج أيضا 5000 دينار. شكرا لكم، شكرا شكرا شكرا. عمنا الكبير محمد خير سعيد لامبر أبو السعيد، أطال الله بعمرك، مبلغ 1000 دينار للجمعية الخيرية الشركسية. مديرتنا الفاضلة الأخت الغالية السيدة نور مباط مشكورة 25 دينار. أخونا العزيز السيد جهاد شبلي قطة 25 دينار. أختنا الفاضلة السيدة فاطمة أحمد تغج 25 دينار. السيد أدهم شبلي قطة 50 دينار. الفاضلة هدى حسين دهشان 50 دينار. بدون اسم 50 دينار. طبعا شكرا لك بدون اسم، بس للأمانة مرات هذه اللي بدون اسم شوي بتغلب أعضاء اللجنة، فإذا تكرمت في نهاية اللقاء أو الحفل إنك بس تزودنا بالاسم حتى يتم توثيق المبالغ بصورة قانونية وبصورة موضوعية، ولكن جزاك الله خير الجزاء. طبعا ما قمت به يعلم به الله، والجزاء من عند رب العباد في الدنيا والآخرة. فريق الدفع الرباعي الشركسي المحترمين 20 دينار. الفاضلة ستناي قندور شكرا لك 50 دينار. أختنا الفاضلة أميرة غج 20 دينار. سند فيصل شردم مشكورا 20 دينار. الأخ عمر حسني صوبر مشكورا 250 دينار. عطوفة السيد سيزار عمر صوبر أيضا 200 دينار، وشكرا جزيلا لعطوفته أيضا بالمساهمة بدعم الجمعية بالاشتراك والتعاون مع الدكتور محمد مهيرات بموضوع تزفيت هذا الملعب. شكرا لك. زين مأمون أبزاخ 100 دينار مشكورة. سمير عمر صوبر 100 دينار. نارت دهشان مشكورا 150 دينار. هاشم نارت دهشان 50 دينار. دانا عمر صوبر 100 دينار. تامر عمر صوبر 100 دينار. كريم سيزار صوبر 25 دينار. تارا سيزار صوبر 25 دينار. نور سيزار صوبر 25 دينار. فريق الدفع الرباعي الشركسي مشكورين على جهودكم دائما 20 دينار. لارا سعد الدين مامكغ 20 دينار مشكورة. مسك محمد أبزاخ 100 دينار. أحمد محمود 10 دنانير. كيرا نار دهشان 50 دينار. برضو كمان مسك محمد أبزاخ 150 دينار مشكورة. عيسى أحمد حجبي الأخ الفاضل 50 دينار. محمد تحسين بلوخ شكرا لك 100 دينار. إيناس تغج 100 دينار. تمارا عيسى حجبي 50 دينار. السيد عيسى تغج 100 دينار. الفاضلة نانسي كدكوي 50 دينار. السيدة ليزا شريف قطة مشكورة 50 دينار. الفاضلة رشا باسل شد 50 دينار. الأخ تامر أدهم شبلي 25 دينار. والسيد سامر أدهم شبلي 25 دينار. الفاضلة عبير تحسين المفتي مشكورة 25 دينار. الباشا أحمد طلعت مشكورا 50 دينار. وأيضا عطوفة الدكتور عزمي حجرات الأكرم 50 دينار. أحفاد الحاج الفاضل خير الدين تغج 300 دينار. السيد أدهم شبلي قطة 50 دينار، شكرا لك. هدى حسين دهشان 50 دينار. الفاضل أحمد جعفر 50 دينار. الإعلامي المميز أستاذنا الفاضل محمد شعيب حمزوق 100 دينار. سند محمود حابي 100 دينار. بنات المرحوم الحاج الفاضل طلال تسي 50 دينار مشكورات. الطفل محمد الياس طاس 10 دنانير، الله يطول بعمرك ونشوفك بأعلى المراتب يا محمد. الباشا محمد حميد دغجوقة 10 دنانير. الفاضلة لانا مامكغ زوجة الباشا داوود هاكوز 50 دينار مشكورة. الباشا داوود هاكوز 50 دينار مشكور. السيد وائل حسين لبزو 50 دينار. الباشا الفاضل خير الدين إسماعيل هاكوز 50 دينار مشكورا. إخواننا في الجمعية الخيرية الشركسية فرع صويلح مشكورين 25 دينار. الأخ أنس تغج 100 دينار مشكورا. الباشا محمد حميد دغجوقة 10 دنانير. المرحوم الشاب رائد نارت محمد خير هاكوز مبلغ 20 دينار جعلها الله في ميزان حسناته ورحمه الله. السيد سامر زاهد شكاخوة 50 دينار مشكورا. السيد تامر زاهد شكاخوة 50 دينار مشكورا. الفاضلة ندى ممدوح أبدة 50 دينار مشكورة. المهندس حسين إسحاقات الأكرم أبو آدم 100 دينار، شكرا لك. يعني للأمانة شكرا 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 لكم بحجم السماء. يعني ما زال الخير موجود. شوف، يعني ما زالت كروت الدعم موجودة. شكرا لكل من ساهم، وشكرا على نواياكم الطيبة. والله هذا المكان وهذا الصرح يستحق أيضا المزيد والمزيد، وهذه الهيئة الشبابية أيضا تستحق المزيد والمزيد. شكرا دائما لكم. إخواننا بالجمعية الخيرية الشركسية فرع صويلح 50 دينار. السيد أحمد عبد المجيد 50 دينار. الباشا عماد شحادة أبدة مشكورا 20 دينار. الفاضلة غادة محمد نايف نمروقة 20 دينار. الفاضلة بارينا يوسف شحالتوغ 33 دينار. وينها بارينا؟ بدنا نكملهم. الجمعية الخيرية الشركسية ناعور مشكورين 50 دينار. حسان هاني أزماف مشكورا 10 دنانير. الأخت الفاضلة نلجان موسى هاكوز مشكورة 50 دينار. الدكتورة سميرة تغج 100 دينار مشكورة. سيزار نورز هاكوز مشكورا 15 دينار. يلدار نورز هاكوز مشكورا 10 دنانير. حسان هاني أزماف 10 دنانير مشكورا. أحمد محمود أبش الأكرم 10 دنانير. ميرزا محمد أبزاخ 100 دينار مشكورا. الفاضلة ليندا محمد يشار قطة 50 دينار. الفاضل عون عماد بزدوخ 50 دينار. الباشا محمد حسني بزدوغ الأكرم 50 دينار. أخونا الكبير الفاضل السيد روزي بولاد جنب، الله يمسيك بالخير، 50 دينار. الطفل يحيى طارق قطة 50 دينار. ممدوح باشا نباص الأكرم 50 دينار. استراحة لحين الانتهاء من أذان العشاء بإذن الله تعالى. الفاضلة صائمة غج 50 دينار. السيد زكريا مهند كتاو 20 دينار. جانز كوفي هاوس 50 دينار مشكورين. طبعا وما زال أهل الخير يقدمون، يعني عندنا العشرات من التبرعات وإحنا مش طمعانين كثير، لكن هذه الهيئة عندها هدف نوعي وهو شراء عقار للجمعية الخيرية الشركسية فرع وادي السير ليدر عليهم الدخل السنوي حتى تستطيع هذه الجمعية أن تدعم نفسها بنفسها، وهذا ما نصب له بإذن الله طبعا وبجهودكم جهود الخيرين من مجتمعنا الشركسي. معجنات سيدرا مشكورين 20 دينار. ليان عبد الله 50 دينار. عون جمال لبزو 20 دينار. نايا بزدغ 10 دنانير. سيمازا نغوي 10 دنانير. رهف بزدوغ 10 دنانير. جنى بزدوغ 10 دنانير. سند عبد الله 50 دينار. جنى بزدوغ أيضا 10 دنانير. محمد عزيز باكير مشكورا 50 دينار. شيرين صلاح الدين قبشورة مشكورة 25 دينار. الجمعية الخيرية الشركسية فرع صويلح 25 دينار. أصلان سامر أدهم شبلي مشكورا 25 دينار. السيد حسين إسحاقات مشكورا 50 دينار. ياسمينة مهند ميرزا مشكورة 10 دنانير. عن روح المرحوم أنزور باسل شد رحمه الله 50 دينار. الفاضلة وفاء عيسى نباص 20 دينار. أصلان سامر قطة 10 دنانير. عمران قاخون 100 دينار مشكورا. ممدوح يوسف نباص مشكورا 25 دينار. الجمعية الخيرية الشركسية فرع ناعور أهلنا وإخواننا 25 دينار. جومرت بزدوغ 10 دنانير. أبناء المرحوم عصام حتك رحمه الله 100 دينار. نور سيزار صوبر 25 دينار. تارا سيزار صوبر 25 دينار. كريم سيزار صوبر 25 دينار. أختنا الفاضلة نجاح شعيب حمزوق 50 دينار مشكورة. حسين إسحاقات 100 دينار. الجمعية الخيرية الشركسية 25 دينار. فرع صويلح مشكورين. الفاضلة ليلى شابسوغ 10 دنانير مشكورة. الفاضلة نور بهاء أبزاخ مشكورة 10 دنانير. الدكتور جهاد حاكج Off Road Academy 30 دينار مشكورا. الفاضل عماد حسني جعفر مشكورا 50 دينار. أخونا الكبير محمد خير سعيد لامبر 1000 دينار. شكرا، شكرا لكم. الفاضلة مي أحمد حتقة 50 دينار. أحفاد المرحوم عمر عيسى صواي رحمه الله 150 دينار. السيد محمود توفيق يخل 50 دينار. الفاضل أحمد محمود أبش 10 دنانير. الفاضلة لانا إبراهيم أبزاخ 100 دينار. الفاضلة إيمان حسن أبزاخ 20 دينار. الدكتور موسى هاكوز 50 دينار. السيد عبد الله حقاخة 20 دينار مشكورا. السيد رأفت جهاد قطة 20 دينار. السيد رائد جهاد قطة 20 دينار. الفاضلة روان جهاد قطة 10 دنانير. الآن في اللحظات الحاسمة ترى، يعني اللي مفكر إنه يتبرع ممكن الآن. أنزور ناورز هاكوز 25 دينار. حمزة أحمد حجبي 50 دينار، إبراهيم صبحي غنجق 30 دينار، حسان هاني أزماف 10 دنانير، الطفل آدم موكي 5 دنانير مشكورا، الفاضل المهندس إبراهيم رشدي إسحاقات مشكورا 25 دينار، سند فيصل شردم 20 دينار، عون جمال لبزو 20 دينار، إبراهيم رشدي إسحاقات 25 دينار، فريق الدفع الرباعي الشركسي المحترمين 20 دينار، عامر غالب شبروق مشكورا 25 دينار، فريق الدفع الرباعي الشركسي 20 دينار. إخواننا بالجمعية الخيرية الشركسية فرع ناعور 25 دينار، الطفل الياس جانتي نباص 20 دينار، الطفلة لاشن محمد شحالتغ 10 دنانير، الباشا ممدوح يوسف نباص 25 دينار مشكورا، الفاضلة أزخان إسماعيل بشبي 10 دنانير، تامبي نجيب قطة مشكورا 10 دنانير، ريجينا أحمد إسحاقات 10 دنانير، زيد تامبي قطة 10 دنانير، حمزة تامبي قطة 10 دنانير، عبد الله تامبي قطة مشكورا 10 دنانير، عمر تامبي قطة 10 دنانير، محمد نجيب قطة 10 دنانير، دنيا محمد بشماف 10 دنانير، هاشم محمد قطة 10 دنانير، لارا سعد الدين مامكغ 20 دينار، إبراهيم رشدي إسحاقات 25 دينار، عمر تغج 100 دينار، عبد الله أحمد جعفر 50 دينار، مهندس عادل تغج 100 دينار، سارة بزدوغ 20 دينار، مهند علي صوبر 150 دينار، أو المهندس علي صوبر مشكورا 150 دينار، محمد سعد الدين هاكوز 20 دينار، حسين إسحاقات 25 دينار، حسان هاني أزماف 5 دنانير، حسان هاني أزماف برضو 5 دنانير، حسين إسحاقات 25 دينار، نالبي علاء الدين بزدوغ 10 دنانير، الحاج سعد الدين محمود هاكوز 20 دينار، عمران جمال هاكوز 100 دينار، عن روح المرحومة نوال بلوخ رحمها الله 50 دينار، أبناء المرحوم محمود بي أبزاخ رحمه الله 50 دينار، يعني آخر اسم انذكر هو عن أبناء المرحوم محمود بي أبزاخ رحمه الله. يعني الجائزة هي لأبناء المرحوم. ف مين من أبناء المرحوم محمود بي أبزاخ فليتفضل لاستلام الجائزة. الشغلة الأخرى أخواني، يعني المتبرعين الكرام، والله تستحقوا قراءة أسماءكم لو بنضل بكرة الصبح. صح يمكن أزعجنا أو ضايقنا هيك البعض، لكن متبرعين اليوم يعني من المتبرعين المميزين، فتستحقوا قراءة هذه الأسماء. يمكن ما كسبنا اليوم احنا جائزة، لكن احنا كسبنا عند رب العالمين بركة فينا وبأولادنا وباللي حوالينا، وهذه بتسوى مال الدنيا كلياته. الحاجة رسمية الياس فاروق 50 دينار. الطفلة جوان مهند اسحاقات 10 دنانير. الطالبة أو الطفلة جوليا مهند اسحاقات برضو 10 دنانير. المهندس علي صوبر 50 دينار. إخواننا بجمعية الخيرية الشركسية فرع صويلح 25. ميساء سامي عبد الرزاق 50 دينار مشكورة. حسام صواي صوبر 50 دينار. أولاد المرحوم طلال سعد الدين هاكوز 30 دينار. عبد الله معروف هاكوز 10 دنانير. تالين معروف هاكوز 10 دنانير. عن روح المرحوم أويس ساغة رحمه الله 10 دنانير. سارة خليل بزدوخ 50 دينار. أحمد جعفر 50 دينار. سيما سامر قطة 10 دنانير. أصلان سامر قطة 10 دنانير. ستناي سامر قطة 10 دنانير. وسارة سامر قطة أيضا 10 دنانير. محمد 10 دنانير. ريان أحمد قطة 10 دنانير. راكان أيمن قطة 10 دنانير. حسان هاني 50 دينار. وأحمد جعفر 100 دينار. سيلينا هاني أبزاخ 10 دنانير. حسين هاني أبزاخ 10 دنانير. إخواننا بفرع صويلح 25 دينار. نسرين شوقة 10 دنانير. عيسى البيطار مشكورا 10 دنانير. إبراهيم رشدي مشكورا 25 دينار. وأحمد جعفر 50 دينار. أماني بينو مشكورة 20 دينار. هناء حسن أبزاخ 20 دينار. أبناء الحاج المرحوم حسن أبزاخ رحمه الله 100 دينار. ومسك محمد أبزاخ 25 دينار. مها قبشورة 500 دينار. وأخيرا وليس آخرا سند وسيمة قشحة 5 دنانير. وصباح صواي صوبر مشكورة 50 دينار. الله يمسيكم بالخير جميعا. يعني نشكركم فعلا من القلب على تبرعكم الكريم. هذا التبرع ترى لهدول الأطفال، هدول الأطفال اللي بعد سنوات رايحين يكبروا في كنف هذه الجمعية، زي ما إحنا كبرنا فيها ورجعنا لها ودعمناها، أيضا هدول الأطفال رايحين يكبروا فيها. إيش اسمك يا بطل؟ احكي لي. يعني بنزف لكم هذا الرقم، وهذا الرقم إن شاء الله يكون يعني بداية خير لإخواننا بالجمعية الخيرية الشركسية فرع وادي السير، وانطلاقة جديدة يا هيئة شبابية. الرقم إخواني 26218. يعني دائما بنقول الحمد لله، الخير فيكم موجود، وهذا الخير بإذن الله لن ينقطع. وزي ما الآباء والأجداد تركوا لنا أيضا سنترك لأبنائنا وأحفادنا بإذن الله، بوجودكم وبهمتكم بإذن الله. نشكر أهلنا أهل الخير والعطاء المعروفين بالكرم، ونقدر دعم أهلنا الدائم في تقديم العون لمصلحة مجتمعنا. والآن نترككم مع الفنانة بارينا أباظة، يرافقها عازف الأكورديون تبشيناوة آزر إبراهيم شوباش مع أغنية زنب جغوش. مورد رزاغو سجد أنوس خنو زنب جغويش. يا إبراهيم. زنب. والآن فليتفضل سعادة السيد خير الدين عيسى تغج راعي بازارنا الكريم لاستلام درع بازار المؤسسين، يسلمه رئيس الفرع السيد بيبرس عامر اسحاقات مشكورين. شكرا. مساء الخير. بنشكر الجميع على التبرع اللي تبرعتوه، وبنشكر سعادة السيد خير الدين عيسى تغج بتبرعه السخي. يعني ما شاء الله، يعني ما كنا متوقعين نحصل هذا الرقم، بس بوجود الناس الخيرة زيك عمو كل إشي بيصير، وإن شاء الله نستمر بالعطاء دائما وأبدا. الله يعطيك ألف عافية، الله يعطيك ألف عافية، شكرا. فليتفضل الفائز بجائزة المزاد أبناء المرحوم محمود بي أبزاك لاستلام الجائزة مشكورا، يسلمه راعي الحفل الكريم سعادة السيد خير الدين عيسى تغج. شكرا. فليتفضل الدكتور محمد صالح أبزاك مدير المزاد لاستلام درع الجمعية مشكورا على جهوده، يسلمه سعادة السيد خير الدين عيسى تغج مشكورا. فلتتفضل السيدة دينا عامر صوبر عريفة الحفل لاستلام درع الجمعية مشكورة على جهودها، يسلم سعادة السيد خير الدين عيسى تغج مشكورا. فليتفضل سعادة السيد عبد الكريم المهيرات لاستلام درع الجمعية مشكورا على جهوده في خدمة المجتمع المحلي والفرع، يسلمه سعادة السيد خير الدين عيسى تغج. فليتفضل عطوفة السيد سيزار عمر صوبر لاستلام درع الجمعية مشكورا على جهوده في خدمة المجتمع المحلي والفرع. فليتفضل السيد نارد ثروت دهشان نيابة عن السيد ثروت حسين دهشان لاستلام درع الجمعية تقديرا لخدمته الفرع وعطائه المستمر. فليتفضل راعي الحفل مشكورا لقص شريط الافتتاح، ونشكركم لحضوركم، وأهلا وسهلا بكم في البازار الخيري 37.